برنامجكم فلاش سانتي. مهنة بروتيزيست دانتير مهنة ماهيش معروفة في تونس، رغم اللي هي تمثل عنصر مهم جدا في ميدان طب الأسنان. في السنين الأخيرة اتطور الدومين دو بروتيز دانتير في تونس، وولينا حاليا متمكنين من تقنيات حديثة. اخترنا اليوم باش نهزكم في جولة في مخبر نتاع صنع بدائل الأسنان للأنسة أمل التركي باش نحاولوا نكتشفوا أهم التقنيات هذه. في حلقة سابقة حكينا لكم ديجا على مهنة صنع بدائل الأسنان. اليوم قررنا باش نتعمقوا في المهنة هذيك علاش اخترنا باش نزوروا مع مدموزيل أمل التركي مخبر فيه أحدث التقنيات اللي يعاونوا لي بروتيزيست. عسلامة أمل. عسلامة ليندا. تلبية لرغبة بعض المشاهدين حبينا اليوم نزيدوا نتعمقوا في مهنة صنع بدائل الأسنان. أمل بريفمون شنو الميتيي دو بروتيزيست؟ En fait, كي نقولوا سنة ديريكتومون نحكيو كابيني دونتير، معناها لو باسيون يمشي ديريكت لو كابيني، الوغ كو وراه لو كابيني فما ايكيب كامله مختصه في صنع بدائل الاسنان. الفريق هذا الكل اللي وراه دونتيست جوستومون نورمالمون وراه ان بروتيزيست هكا ولا؟ اكزاكتومون. احكي لنا امل دونك شويه شنو يعمل البروتيزيست بالضبط؟ En fait فما برشا انواع نتاع بروتيز، معناها فما اللي يتنحى ويرجع اللي احنا نسميوه بلغتنا تاكم، هذيك لا بروتيز اموفيبل، بروتيز توتال كل، فما لي كورون، فما دي فاسيت دونتير. الوغ وكي دي فاسيت كي دي استيتيك. بالنسبه لتجميل الاسنان هات نحكيو شويه للساده المشاهدين على التقنيات الاخيره اللي موجوده في تونس. في دومين البروتيز دونتير avec les méthodes traditionnelles كنا ياسر نضيعوا وقت في اللابوراتوار باش نوصلوا لليتاب تاع رياليزاسيون دون بروتيز. ساعات معناتها سامحني مدموزيل امل كان ينجم يشد اكثر حتى من نهار. اي نجم اكثر من نهار، نجم حتى يوصل من 3 4 جور، ولا ساعات فما ديكا اللي ريالمون يلزمنا نزلبوا فيهم، كيما يجيونا ديكا دورجونس، فما عباد خدمتهم معناها بوجههم يلزمهم يستحقوا انه البروتيز تحضر في ساعه. اكزاكتومون. والتقنيات الحديثه تمكنهم من الشيء هذايا. واحنا في تونس اون اي تري على باج كوتي تكنيك، وعندنا لي زاباري لي ميو ديفلوبي دون لو موند. هذاك علاش يظهر لي فما برشا زاد استقطاب اجنبيين ولاو يجيو كاريمون لتونس ويستعملوا معناتها الالات هذيا. ان فيت ليندا تونس افي سي بروف في الدومين نتاع طب الاسنان، وهي كونسيديري بارمي لي ميور ديستيناسيون او موند. ميرسي امل على التوضيحات هذيا. وهي توا نشوفوا التكنولوجيا الحديثه هذيا اللي بسيستم سكانيريزي نتاعها كيفاش نجم نتعاون في الميتي دو بروتيزيست. التقنيه الحديثه هذه تتمثل في لو سيستم CFAO اللي هو كونسيبسيون اي فابريكاسيون اسيستي بار اورديناتور. فيه مراحل نورمالمون، فيه 3 فولي امبورطون اللي هما لو سكاناج، هذه لو سكانير، لا كونسيبسيون بار اورديناتور، فوالا، اي بي لا برودكسيون. باهي توا الموديل هذايا نورمالمون فوالا اسكو يعملوا الدونتيست ولا البروتيزيست؟ En fait, le dentiste fait cabinet خويا empreinte, on part du laboratoire. On réalise ce modèle. D'accord. On va passer au scannage. Donc, normalement la première étape, c'est ça? Voilà. Donc, notre scanner. Oui. نحطوا فيه الموديل. دونك المرحله الاولى من السيستم الجديد هو ان نحطوا الموديل اللي يعملوا البروتيزيست بعد ما الدونتيست ياخذ امبرانت في وسط السكانر. Après le scannage, نخرج لنا la conception virtuelle en 3D sur l'écran. Voilà كيما قاعدين تشوفوا هوني نبداو في الكونسيبسيون تاعنا، نشوفوا لا فورم، لا ناتور دو لا بروتيز اللي هي زاده فيها برشا انواع، هي فما اون ميتال، فما اون زيركون، وكل واحده بالخاصيات نتاعها. امل هاتوا نشوفوا شنو الفرق جوستومون من بينات لي ديفيرون ماتيريو، شنو ما خاصيات وميزات الميتال ولا زيركون؟ الميتال هو في بارتي دي زونسيان تكنيك اللي مازلنا حتى اليوم نخدموا بهم. والزيركون؟ الزيركون انوفاسيون دون لو موند دي دون، واللي هي كي في لا ريفولوسيون. شنو ميزات الزيركون بارابور الميتال؟ الوغ لا زيركون ماتيريو اللي من الخصائص نتاعو لا ريجيديتي، la biocompatibilité en bouche, et surtout c'est un matériau très esthétique. معناتها كان نعاودوا نفسروا مزايا الزيركون بارابور الميتال انه هو ريجيد دونك ما يتكسرش جو سوبوز، بيوكومباتيبيليتي معناتها ما يعملش حساسيه في وسط الفم، وثالث حاجه اللي هي الجماليه الخارجيه هكا ولا؟ بالضبط. باهي جوست زوز اسئله اخرين. التوقيت معناتها السكاناج والكونسيبسيون قداش يدوم؟
Voilà. Donc les deux étapes هذوما à peu près entre 5 et 10 minutes. اللي هو justement ça n'a rien à voir par rapport الوقت اللي كان يحطوا البروسيديست قبل. Effectivement ليندا التكنيك هذايا تربحنا في برشا وقت comparant aux anciennes techniques. هكاك نكونوا شفنا المرحله الاولى اللي هي سكاناج والمرحله الثانيه اللي هي الكونسيبسيون. هات نشوفوا توا المرحله الثالثه والاخيره اللي هي البرودكسيون. تو باش نتعداو ليتاب فينال واللي هي الاخرانيه ليتاب دو برودكسيون. جينا لا فورماسيون بار فيشي اللي عملنا ديجا الكونسيبسيون نتاعها بار ريزو للاباري نتاعنا. وقتها نختاروا bien sûr le matériau باش نخدموا بيه. هوني par exemple on va choisir la zircone. نحطوا البلوك نتاعنا في l'appareil. ومن بعد on lance la procédure. السنة à peu près تقعد entre 5 et 10 minutes par unité. طيب باش نحطوا الماشين نتاعنا en marche. كيما تشوفوا بشوي بشوية تبدأ يظهر la forme de la dent. La machine elle est en train de fraiser. حتى لين نتحصلوا على la forme qu'on veut obtenir. L'appareil اللي قاعدين نخدموا عليه هذايا c'est un modèle très récent, modèle 2013 واللي هو très efficace و très rapide في الرياليزاسيون تاع لي شاب نتاعنا. Une fois الفريزوز كملت الخدمه نتاعها، من بعد شنو نعملوا؟ وقتها ناخذوا الشاب نتاعنا من لاباري ونحطوها في فور entre 1400 و 1500 degrés pendant à peu près 8 heures. هوني نكونوا كملنا ليتاب نتاع البرودكسيون نتاعنا. دونك بعد البرودكسيون بعد الفريزاج وبعد بيان سور الشوفاج نتحصلوا على الشاب هذايا. اسكو هذايا هو اللي باش يركبوا الدانتيست للمريض؟ لا هوني تقعد ليتاب فينال اللي هو باساج لابو. وقتها نحطوا لا سيراميك كوزميتيك selon la teinte et les caractéristiques du patient. وفوالا هوني نكونوا كملنا الخدمه نتاعنا كيما تشوفوا هكا. دونك فوالا هذا هو الريزولتا ديفينيتيف اللي باش تحصل عليه المريض. وهكا نكونوا خلطنا لاخر حلقتنا اليوم. نشكر مدموزيل امل على الاستضافه والمعلومات، وان شاء الله انتم استفدتوا بالمعلومات هذيا وتعلمتوا ان بو بلوس على الميتي دو بروتيزيست. وتوا ما بقى لي كان نقول لكم استنونا في حلقه جديده من برنامجكم لا